بسم الله الرحمن الرحيم. يا واحد يا أحد يا صمد يا ذا العزة والسلطان، يا عليم يا حليم يا كريم يا فتاح، يا نفاح يا مرتاح، يا تواب يا يا وهاب يا مالك يا قدوس، يا سلام يا خالق يا بارئ يا مصور، يا عزيز يا جبار، يا متكبر يا ودود يا محمود، يا معبود يا مجيب يا رقيب، يا حسيب الله ربي الرحمن الرحيم، لا أشرك به شيئا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الملك والملكوت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا صمدا، لم يتخذ صاحبا ولا ولدا. اللهم عافني في بدني وسمعي وبصري واجعله الوارث مني. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أستغفرك يا الله من كل ذنب وأتوب إليك. حسبنا الله ونعم الوكيل.
نعم المولى ونعم النصير. اللهم ربنا اغننا بحلالك عن حرامك وبسط لنا في رزقنا وارزقنا وأهلنا واغفر لنا. لا إله إلا الله الواحد القهار، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الخالق الرزاق، سبحان الوهاب، سبحان العزيز الجبار، سبحان الحي القيوم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين، وارزقنا رزقا حلالا طيبا، واجمعنا مع الصالحين. سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. الله له ما في السماوات والأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه. سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله. لا إله إلا أنت سبحان الخالق الرزاق. يا الله
يا رحمن يا رازق الإنس والجن، يا غني يا مغني يا رازق الإنس والجن، سبحان الخالق الرزاق، يا مالك يا مالك يا خالق يا بارئ يا عزيز يا جبار، يا قديم يا عظيم يا قدوس يا سلام، يا وهاب يا تواب. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا واحد يا أحد يا صمد يا ذا العزة والسلطان، يا عليم يا حليم، يا كريم يا فتاح، يا نفاح يا مرتاح، يا تواب يا أواب، يا وهاب يا مالك يا قدوس، يا سلام، يا خالق يا بارئ يا مصور، يا عزيز يا جبار، يا متكبر يا ودود يا محمود، يا معبود يا مجيب يا رقيب، يا حسيب الله ربي الرحمن الرحيم، لا أشرك به شيئا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الملك والملكوت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا صمدا، لم يتخذ صاحبا
اللهم عافني في بدني وسمعي وبصري واجعله الوارث مني. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أستغفرك يا الله من كل ذنب وأتوب إليك. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم ربنا اغننا بحلالك عن حرامك وبسط لنا في رزقنا وارزقنا وأهلنا واغفر لنا. لا إله إلا الله الواحد القهار، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الخالق الرزاق، سبحان الوهاب، سبحان العزيز الجبار، سبحان الحي القيوم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين، وارزقنا رزقا حلالا طيبا، واجمعنا مع الصالحين. سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. الله له ما في السماوات والأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه. سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله.
حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله. لا إله إلا أنت سبحان الخالق الرزاق. يا الله يا رحمن يا رازق الإنس والجن، يا غني يا مغني يا رازق الإنس والجن، سبحان الخالق الرزاق. يا مالك يا مالك يا خالق يا بارئ يا عزيز يا جبار، يا قديم يا عظيم يا قدوس يا سلام، يا وهاب يا تواب. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا واحد يا أحد يا صمد يا ذا العزة والسلطان، يا عليم يا حليم، يا كريم يا فتاح، يا نفاح يا مرتاح، يا تواب يا أواب، يا وهاب يا مالك يا قدوس، يا سلام، يا خالق يا بارئ يا مصور، يا عزيز يا جبار، يا متكبر يا ودود يا محمود، يا معبود يا مجيب يا رقيب، يا حسيب. الله ربي الرحمن الرحيم، لا أشرك به شيئا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الملك والملكوت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم، سبحان الله الحي القيوم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم.
الحمد لله رب العالمين. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا صمدا، لم يتخذ صاحبا ولا ولدا. اللهم عافني في بدني وسمعي وبصري واجعله الوارث مني. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أستغفرك يا الله من كل ذنب وأتوب إليك. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم ربنا اغننا بحلالك عن حرامك وبسط لنا في رزقنا وارزقنا وأهلنا واغفر لنا. لا إله إلا الله الواحد القهار، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الخالق الرزاق، سبحان الوهاب، سبحان العزيز الجبار، سبحان الحي القيوم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين، وارزقنا رزقا حلالا طيبا، واجمعنا مع الصالحين. سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. الله له ما في السماوات والأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز.
الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه. سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله. لا إله إلا أنت سبحان الخالق الرزاق. يا الله يا رحمن يا رازق الإنس والجن، يا غني يا مغني يا رازق الإنس والجن. سبحان الخالق الرزاق. يا مالك يا مالك يا خالق يا بارئ يا عزيز يا جبار، يا قديم يا عظيم يا قدوس يا سلام، يا وهاب يا تواب. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. يا واحد يا أحد يا صمد يا ذا العزة والسلطان، يا عليم يا حليم يا كريم يا فتاح، يا نفاح يا مرتاح، يا تواب يا أواب، يا وهاب يا مالك يا قدوس، يا سلام، يا خالق يا بارئ يا مصور، يا عزيز يا جبار، يا متكبر يا ودود يا محمود، يا معبود يا مجيب يا رقيب، يا حسيب. الله ربي الرحمن الرحيم، لا أشرك به شيئا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان الملك والملكوت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان القائم
الدائم سبحان الحي القيوم سبحان الله الحي القيوم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا صمدا، لم يتخذ صاحبا ولا ولدا. اللهم عافني في بدني وسمعي وبصري واجعله الوارث مني. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أستغفرك يا الله من كل ذنب وأتوب إليك. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم ربنا اغننا بحلالك عن حرامك وبسط لنا في رزقنا وارزقنا وأهلنا واغفر لنا. لا إله إلا الله الواحد القهار، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الخالق الرزاق، سبحان الوهاب، سبحان العزيز الجبار، سبحان الحي القيوم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين، وارزقنا رزقا حلالا طيبا، واجمعنا مع الصالحين. سبحان الخالق الرزاق، لا إله إلا الله. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. الله له ما في السماوات والأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت سبحان الخالق الرزاق يا الله يا رحمن يا رازق الإنس والجن يا غني يا مغني يا رازق الإنس والجن سبحان الخالق الرزاق يا مالك يا يا خالق يا بارئ يا عزيز يا جبار يا قديم يا عظيم يا قدوس يا سلام يا وهاب يا تواب لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير